الرابع من شهر مايو الجاري حلت الذكرى المئوية الأولى لولادة عاصي الرحباني، وفي هذه المناسبة نرسم لكم مشهد لقائه الأول السيدة فيروز. أقدم لك الصوت الجديد الآنسة فيروز. هكذا قدم الموسيقار حليم الرومي المطربة الصبية فيروز إلى الموسيقي والشاعر الشاب عاصي الرحباني لأول مرة. عاصي الرحباني في لقائه الأول بفيروز تقمص شخصية الملحن العظيم، وضع السيجارة على طرفي شفتيه واستمع إلى الصبية وهي تغني يا زهرة في خيالي لفريد الأطرش. فعن هذا اللقاء الأول قالت فيروز إن حليم الرومي أرسل في طلب شخص كنت لا أعرفه، دخل مرتدياً بنطلوناً قصيراً وكان يعطي النغمة استحقاقها. سمعني أغني وأعطى رأيه باقتضاب قائلاً صوت مقبول. شعرت وهو يعطي رأيه بأنه ثقيل الظل والدم معاً، وهذا الشخص كان عاصي الرحباني. أما حليم الرومي فروى أن عاصي الرحباني صافح فيروز ببرود وتعال وهو يحاول أن يفهمها أنها مطربة مبتدئة في حضرة موسيقار كبير. وعاصي فعلا لفت نظر فيروز ولكنها لم تستطع أن تكتم انزعاجها فقالت دم تقيل. كان عاصي الرحباني يسعى إلى أن يقدم مع شقيقه منصور موسيقى مختلفة عما ألفها الجمهور العربي، وشكل تعاونهما مع الصبية النحيلة المهذبة كما وصفها زملاؤها خطوة مكللة بالتوفيق. ومن كثر ما حملتني هل جسمي داب، حاجة تعاتبني وإذا بدك تروح روح روح وأنا قلبي تعود على العذاب. شهرة فيروز بدأت تتسع بعد إطلاق هذه الأغنية، أغنية عتاب عام 1952، وهي من كلمات وألحان الأخوين الرحباني. بعد ذلك غنت فيروز أغنية بعنوان راجعة، وبدأت الشائعات تتناول الملحن الشاب والمطربة صاحبة الصوت المخملي. انتشرت أخبار عن ارتباطهما وسرعان ما كذبها. هذه الشائعات كانت تبكي فيروز وتنزع الضحك من عاصي، ربما لأنها كانت تروج أن فيروز هي المغرمة. وحلل عاصي أن سبب هذه الشائعات هو أن معظم قصائده كانت موجهة من امرأة إلى رجل وليس العكس، والمستمع طبعاً يعتقد أن الأغنيات تحكي لسان حال مغنيها. أغنية عتاب ألفها عاصي الرحباني قبل أن يتعرف على فيروز، ولكنه اعترف بأنه نظم أغنية راجعة بعد خلاف بينهما. تصالحا بعد هذا الخلاف وتزوجا. قال عاصي عدنا نتنزه سويا على طريق القصائد والألحان. بعد 25 عاما انفصل الزوجان. كان انفصالا مرا في البداية، ولكن المرارة سرعان ما تبددت وحل محلها الوفاء، وبقي لنا المشروع الموسيقي الغنائي الرحباني الفيروزي الذي أثرى حياتنا بمئات الأغاني وبنى لنا أوطاناً من ألحان وكلمات. إذن كانت هذه قصة اليوم عن لقاء عاصي بفيروز.